واجبنا جميعا الحرص على وحدتنا الوطنية وصيانتها وتعزيزها، فهي عماد الجبهة الداخلية وزرعها الواقي وسورها الحام. صباح الشعب من الشعب سمعا وطاعة، فإليك الكلمة أمير الخير، لك الخير يفداك كل الشعب يا معلمة. يمناك يسراك شعب واحد وأنت ملهمة، أبحر بنا قائد الإنسان تفداك أرواحنا المسالمة. كونوا دعاة الخير أو فاصمتوا عن شرار الكلمة، وعنوا تساموا وتعالوا بكم الكويت تبقى سالمة. عاشت لنا الدار والشعب ذا حبه قد قدمه، الله يعطيكم ألف عافية.